السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يومية نهاد. جبت لكم فيديو جديد من مسلسل طيور المجروحة. أهم حدث غيكون في هذا الفيديو هو أن عثمان غيعترف الأمينة بالحب ديالو، وغادي يكونوا معانقين من بعد ما غادي ينقضى من السقوط على الكرسي. أحداث غتكون شيقة في الفيديو، نخليكم مع تفاصيل فرجة ممتعة. عثمان كيدق في الباب على أمينة، من بعد امينه غادي تفتح ليه وغادي يشوفها بحله زوينه بالشعر ديالها. مهم يعني مقاده حالتها، لابسه فستان ديال ماشي ديالها لان ما عندهاش حتى حاجه في الملابس، الفستان ديال عائشه. ومن بعد غنشوفوا ان عثمان قال لها واش انتي واجده؟ صافي موجده راسك باش نمشيو؟ قالت له انا واجده. ومن بعد غادي نشوفوا ان جوليا غتهز الهاتف ديالها وغادي تتصل بميليس باش تخبرها ان اليوم كاين حفل الزفاف ديال جميل وعائشه، وغتقول لها بلي كينان ومريم وعمر مشاو كاملين كاينين تما. مهم هي خبراتها باش قالت ليها المكان ديال مريم وكينان فين كاينين. وداك الساعه بقات كتقول مع راسها جوليا اكيد ان ميليس غادي دير شي حاجه خايبه، وهاد المره غادي تكون هي الاخرى ليها. داك الساعه جوليا دارت راسها انها يعني كتعطي الاخبار الميليس، وهي الهدف ديالها غير باش ما تفتحاش وتخليها ساكته. غادي نشوفو صافي جوليا كملت المكالمه مع ميليس وبقات كتقول اكيد ان ميليس هاد المره ما غاديش ديرها مزيانه. مهم هي اصلا باغا غير تنتقم منها، عليها قالت عليها ماشي يعني قالت عليها حبا فيها. غادي ننتقلوا نشوفوا عثمان هو و امينه جالسين كيديروا النفاخات وكيصاوبوا داكشي، وامينه لابسه واحد الطالون اللي ما كتقدرش تخلف به وما كتعرفش الا كتكون غتخلف كتكون قريبه طيح. وبقى عثمان كيشوف فيها وكيضحك عليها وهي في داك الحاله. من بعد قالت له مالك كتشوف فيا هكذا؟ قال لها لا ما كنشوفش فيك، غير كنضحك وصافي، عجبتيني جالك اللباس زوين، ما قال لها حتى شي حاجه. مهم غادي نشوفوها هي كتقاد داك النفاخات وكتزوق الدار وكيديروا داك بزاف ديال الاشياء باش يخليو الدار تكون زوينه اللي فيها حفل زفاف ديال عائشه وجميل. ومن بعد غادي تطلع امينه فوق واحد الكرسي وداك الطالون غادي تقلب بها وكانت غادي تطيح، ولكن غادي يشد عثمان وغادي يعنقها كيف ما كنشوفوا في الصوره، وغادي يبقاو قراب على بعضياتهم وبقاو كيشوفوا في عينين بعضياتهم. وهم في اجواء اللي هي رومانسيه لان فعلا عثمان كيبغي امينه. ومن بعد غادي نشوفوا ان ديك اللحظه غادي تدخل نريمان وغادي تلقى ان عثمان معنق امينه، بقات غير كتشوف فيهم. داك اللحظه غادي نشوفوا ان الجميع جاو كاملين بهم لعند حفل زفاف ديال عائشه وجميل. كينان وصال هو ومريم وعمر وجاو باش يحضروا يعني داك الحفل مع بعضياتهم. فرحت بهم صفيه وكاملين فرحوا، وعائشه كانت فرحانه لان الجميع الناس اللي كيبغيوها كاملين جاو لعندها غادي تشكرهم. ومن بعد غادي نشوفوا ان عائشه كتشكر عثمان وامينه كتشكرهم بزاف، قالت لهم نتوما هما اللي بينتوا ليا الحقيقه، لو ما كنتوش نتوم راه ما كنتش غادي نكون انا وجميل مع بعضياتنا، واخا حنا كنبغيو بعضياتنا كنا غادي نتفرقوا، وانتم السبب اللي خليتونا تجمعنا من جديد. من بعد عثمان غادي يقول لها احنا ما درنا غير الواجب. بعد غنتقلوا لعند اسيل غتكون هي وياسر في المطبخ، وداك الساعه غادي تكون مشات للطبيب وعطات ليها الطبيبه الورقات انها حامله ب4 شهور. داك الساعه غتقول ليه شوف الولد بدا كيكبر، يعني بدا كيرجع كبير، بداو كيبانوا بزاف ديال الاعضاء فيه. مهم فرحانه بزاف اسيل وياسر حتى هو فرحان، ولكن خصو غير تكون اسيل الصحه ديالها بخير وتكون مزيانه، هذا هو المهم لانه كيبغيها. وداك اللحظه غادي نشوفوا جوليا سمعت الكلام ديالهم كامل اللي دار بيناتهم ودخلت عليهم وقالت لهم نتوما فاش كتهضروا؟ قالوا ليها ما كنهضروا في والو، كنهضروا صافي على الطبيب اللي قال، الطبيب اللي مشات ليه اسيل. وداك الوقيته جوليا غادي نشوفوها كتشوف اسيل، واسيل خبات داك الورقه في الصاك ديالها،
وداك اللحظه غادي نشوفوا ان داك الصاك غادي تحطو اسيل، وجوليا غادي تصيفط باش دير شي شغال، غادي تصيفط يسار وغادي تصيفط حتى يعني تا اسيل، باش ما يبقى حتى شي واحد في المطبخ، تبقى جوليا غير هي بوحدها. ديك الساعه غتمشي جوليا للصاك ديال الاسيل، وغادي تفتحو، غادي تلقى داك الصوره ديال الحمل، وغادي تلقى ان اسيل حامله ب4 اشهر. داك الساعه غتقول اذا هذا غيكون الولد ديال تامر، هذه هي الفتره اللي كنت انا منفصله فيها على تامر، وهذا هو الوقت اللي كان تامر مع اسيل. قالت صافي اكيد هذا غيكون الولد ديالو، وبقات هكذاك معصبه بزاف، وقالت غادي ننتقم منكم كاملين. بعد نشوفوا تامر جالس في الحديقه وعيط على الزوجه ديالو جوليا، ومن بعد غادي يقول لها بغيت نهضر معاك، اجي عافاك ضروري خصني نهضر معاك في واحد الموضوع. جوليا غادي تجي وغادي تجلس حدا تامر، وغادي يقول لها بغيت نقول لك واحد الحاجه. جاب شي اوراق ديال الطلاق وجا باش يهضر معاها. قال لها انا في داك الوقت اللي كنت منفصل انا وياك، ما كناش كنهضروا انا وياك، انا كانت في حياتي واحد الانسانه واحده اخرى، وكنت عندي معاها علاقه. على هادشي هذا انتي ما فراسك والو، انا بغيت نخبرك باش الضمير ديالي يكون مرتاح، ما بقاش هكذا معذب. داك الساعه قال لها واش عندك شي مشكل ولا لا؟ يعني الا جوليا تقبلت الوضع فغادي يستمروا مع بعضياتهم وهو كيبغيها وغادي يكملوا الحياه ديالهم، واذا ما تقبلتش الوضع اكيد الاوراق ديال الطلاق موجودين، لانه هو دار غلطه وغلطه كبيره، وبغى داك الذنب اللي دار بغى يغطيه بهاد الطريقه هذه اللي فكر فيها تامر باش يديرها. جوليا سولاتو شكون هي هاد الانسانه اللي كان معاها في علاقه غير شرعيه وهي ما فراساش، لكن ما بغاش يجاوبها تامر، ما بغاش يقول لها اسيل، ولكن جوليا فكرت ان اسيل هي اللي غادي تكون. من بعد غنتقلوا الاجواء ديال الفرح والاجواء ديال حفل الزفاف ديال عائشه وجميل. غادي نشوفوا كينان كينفخ في النفخات وكيطلق ليهم وكيبقاو يطيروا في السماء. اجواء غتكون زوينه، وحلقه فعلا غادي تكون زوينه بزاف شيقه. غادي نشوفوا ان صفيه مشات عند بنتها عائشه كتعنق فيها، ومن بعد غادي يكونوا كاملين كيضحكوا، كينان تا هو فرحان، وعمر تا هو كيطلق داك الشعلات ديال الزواق اللي كيزوقوا بهم، وغادي يكون داكشي زوين بزاف، وغادي تكون اجواء ديال الفرحه. لكن ميليس غادي تجي لذاك المكان وغادي تبقى تراقب فيهم، وغادي تقول غادي تحرقوا كاملين بكم، وغادي تكون النهايه ديالكم مجموعين كاملين. مهم هادشي هذا اللي غادي نشوفو كتقولوا ميليس. ومن بعد غنشوفو ناريمان طلقت الموسيقى في ذاك الحفل وقالت لهم يلا العرسان غادي ينوضوا باش يرقصوا، وفعلا جميل وعائشه غادي ينوضوا باش يرقصوا، وكل شيء غادي يكون فرحان ليهم، واجواء ديال الفرحه وكاملين كيصفقوا، الجميع كيصفق العائشه وجميل وهما كيرقصوا مع بعضياتهم. وطبعا غادي نشوفوا عمر بقى كيفكر حتى هو خصو كيفاش تنوض مريم وكينان باش يشطحوا حتى هما. المهم عائشه وجميل فرحانين وفي اجواء زوينه. من بعد غيبان لينا عثمان ما كانش معاهم، يلاه جا كيجري وجلس معاهم في الطابله. داك الساعه قالت ليه امينه انت فين كنتي؟ ما كنتيش هنا. هي خافت ان تكون شي حاجه من طرف داك العصابه عليها. سولاتو قال لها عثمان انا مشيت شريت لك واحد الهديه وجيت. قالت له خديتي الهديه ليا انا؟ قال لها خديت لك هديه ليك انتي. داك الساعه بقات مستغربه، قالت له شنو جبتي ليا؟ قال لها انا غادي نوريك شني خديت ليك. داك الحذاء اللي كنتي لابساه في رجليك معذب ما كتعرفيش تخلفي به، انا جبت لك حذاء اللي هو ماشي عالي، حذاء اللي هو بسيط ويعني بلا. ومن بعد غادي نشوفوها انها بقات فرحانه بزاف. وداك اللحظه عائشه وجميل في الرومانسيه مع بعضياتهم في اجواء زوينه كيرقصوا، وكينان بقى كيشوف مريم خصو يرقص معاها، ولكن ما قدرش يقول ليها، حشم يقول ليها، خاف انها ترفض. لكن عمر هو اللي غادي يتكلف بهاد القضيه. عمر غيشد في اليد ديالو، يعني في اليد ديال كينان وفي اليد ديال مريم، وغيشد ليهم يديهم بجوج بهم، وغادي يلاقي ليهم يديهم بجوج، وغادي ينيضهم باش يرقصوا، وكل شيء بقى كيضحك عليهم. داك المشهد اللي دار لهم عمر كيف ما كنشوفوه في الصوره، واحد المشهد اللي هو رائع، كاملين بقاو كيصفقوا
وغنشوفو كينان ومريم مع بعضياتهم تا هما كيرقصوا. اجواء زوينه رومانسيه. شحال وحنا كنستناو هاد اللحظات الزوينه من بعد ما طراو بزاف ديال المشاكل لمريم وكينان. بعد غنتقلوا لعند اسيل، غنشوفوها في المطبخ. جات عندها جوليا قالت ليها انتي غادي تقولي لي الحقيقه، شحال وانتي حامله؟ داك الساعه بقات غير كتشوف فيها اسيل مصدومه. قالت ليها انتي حامله؟ قالت لها شكون قالالك؟ قالت ليها قول لي شحال من شهر. داك الساعه غادي تجاوبها اسيل وغادي تكذب عليها وغتقول ليها انا حامله هادي دابا شهرين. وداك اللحظه جوليا غتقول ليها علاش كتكذب وغادي تصرفق اسيل. اسيل غتبقى مصدومه وشاده في الوجه ديالها من داك التصرفقه اللي صرفقاتها جوليا. وقالت ليها انتي ما حاملاش بشهرين، دابا غادي تقولي لي بشحال حامله. داك ساعه غادي يسمعوا الصداع يسار وتامر، وغادي يجيو يشوفوا شنو كاين لان ما عرفوش شنو واقع. يسار بقى كيشوف جوليا علاش ضربت له الزوجه ديالو اسيل. داك الساعه غادي تبقى جوليا كتقول ليها دابا غتقول لي بشحال انتي حامله. داك الساعه غادي تعترف ليها اسيل من بعد ما بقات كتشوف تامر. وتامر حتى هو كيشوف فيها كيشوفوا في بعضياتهم، وغتقول ليها انا حامله ب4 اشهر. تما غادي تصدم جوليا وغادي تقول هذا الابن ديال تامر. وغتكون هذه هي النهايه ديال الحلقه ديالنا. صدمه ديال اسيل والصدمه ديال تامر، وغادي نكتشفوا ان جوليا ما غاديش تسكت ليهم وغادي دير لهم واحد الخطه اللي غتدمر فيها تامر وغتدمر فيها حتى اسيل. وفي هذا يعني في الحلقه الجايه غادي نشوفوا هذا الحدث اللي غادي يكون جد شيق، وكذلك انتقام ديال ميليس من مريم وكنان. كل شيء غادي نشوفوه في الحلقة الجاية اللي غتكون هي الحلقة الأخيرة من مسلسل الطيور المجروحة. نتمنى أن الفيديو ينال الإعجاب ديالكم. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الأخرى لمسلسل الطيور المجروحة قبل عرضها على قناة دوزيم إن شاء الله. وقريبا غادي نحط لكم الحلقة 200 اللي هي الحلقة الأخيرة قريبا على القناة ديالي، غادي نحط لكم إن شاء الله. نتمنى ينالوا الفيديوهات ديالي الإعجاب ديالكم، وما تنساوش التشجيعات ديالكم ليا، وشكرا على المتابعة ديالكم ليا. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.